الايامات حرنا كامل واش نديرو وما يسلكها غير هذا الطبق tagliatelles à l'italienne. تبعي معايا الطريقة كيفاش رايحين نحضروه. في ال récipient تاعي نحط 200 غرام تاع la viande hachée، نص حبه تاع بصل مرحيه، سنة تاع الثوم مرحيين، الملح، فلفل كحل، بابريكا وشوية راس الحانوت، مغرفه كبيرة تاع الزيت. وعندي هنايا la tomate concentrée La Favorita من عند la Maison Latina اللي راح طري لي هذوك les boulettes ديالي. نشكلهم كرات صغار بالشكل اللي راكم تشوفوا فيه. في الطنجره تاعي نحط الزيت، les boulettes تاعي نخليهم يتحمروا، نحيهم مباشرة. راح نحط الثوم ونضيف حبه تاع طوماطيش تكون مرحيه، الزعتر، الملح، فلفل كحل، بابريكا وشوية راس الحانوت وحبه تاع الفلفل. ضفت عليهم زوج مغارف كبار تاع la tomate concentrée La Maison Latina اللي ضفت عليها شوية تاع الماء يكون دافي شوية. نخلي هذيك la sauce تاعي تتجمر كيما راهو موضح في الصورة. هنا في المرميطه تاعي كنت غليت الماء في التريتلات تاع الماء في كيلو تاع ال tagliatelles، درت لها الملح وغليتها بالشكل هذا. مباشرة بعد ما طابوا لي tagliatelles تاعي حطيتهم في هذيك la sauce ديالي الله الله مجمره. وفي الاخير راح نرجع هذوك les boulettes ديالي ورشيها بشوية تاع الفرماج من الفوق. وهذه هي الوصفة ديالنا الرائعة، البنه واش نحكي لكم ما شاء الله. هذه هي وصفتنا تاع نهار اليوم، نتمنى انه نالت اعجابكم. ما تنساوش تبارطاجيوها مع احبابكم وناسكم وخلوا لي رايكم في التعليقات. مع السلامة.